السلام عليكم. أنا عبد المنعم آدم المحامي والمستشار القانوني. أشتغل مع الحركات الشبابية والمدافعين عن حقوق الإنسان عموما. بديت أشتغل مع الشباب من زمن قصير، يعني من تجربتي في المحاماة. يعني مع الشغل اللي بشتغله هو بدافع عنه في المحكمة، بقدم الاستشارات القانونية كيف يقوموا بعمل ما يخالف القانون وما تتوجه ضدهم تهم ممكن تدينهم بأي حاجة قانونية أو يتثبت ضدهم أي بلاغ. وحضرت بعض الأحداث في يوم الأحد الفات اللي هو كان فيه الشباب عملوا مظاهرات سلمية وقاموا بعمل لا عنف حقيقي في شوارع الخرطوم. وكانت الشرطة تعاملت معهم بقسوة عالية، فشاهدت بعض المشاهد في شارع وبديت يعني أراقب الوضع عن كثب، أشوف بعض الحاجات اللي حصلت للشباب وشنو ممكن يتعمل. إذا كان في ناس اعتقلوهم أشوف أساعدهم كيف، إذا كان في يعني أرصد الحاجات اللي لو حصلت لهم أو أرصد تحركات الشرطة أو جهاز الأمن أو الجهات الأمنية هي كان بتقصد شنو من الاعتقال أو كده. فاتعرضت شخصيا برضو لحادثة بتاعت اعتقال تم فيها اعتقالي يعني من وسط جهاز الأمن وسلموني للشرطة، وكان الاعتقال يعني تحت الضرب والتعذيب الشديد أمام كل الناس الحضور. تم اعتقالي في تقاطع السيد عبد الرحمن مع علي عبد اللطيف. ودونا حولونا تاني من دفار الشرطة بعد التعذيب والضرب لبوكس حق جهاز الأمن. فيه كان معي 6 أشخاص، هم كانوا طلبة ومنهم بعض الناس المارة. كان في الاعتقال ما بيميزوا بين أي زول، يعني مهما كانت ظروفه. أنا اديتهم بطاقتي إنه أنا محامي وما عندي علاقة بالأحداث، ممكن يكون مباشرة أو ما شاركت في حاجة هم ممكن رصدوها. يعني ده بدل إنهم كانوا بيعتقلوا الناس بدون ما يعرفوا هو فعلك شنو قاعد تقوم به. فبعد الاعتقال تم اعتقالي بواسطة واحد من جهاز الأمن. بعد ذلك جوا عاونونا الشرطة، دفار بتاع شرطة. بعد ذلك كان يعني وصلوا دفار تاني وضربوني وسط الحضور كلهم، ضرب بالعصي والهراوات والخراطيش. يعني حتى أصبت في وجهي وأصبت في يدي 2، أصبت في راسي، يعني حصلت لي إصابة في الوجه وإصابة في الأيدي، وبعد ذاك في الساعد الأيمن والأيسر. أصبت في رجلي اليسرى. بعد ذاك ودونا لبوكس، حولونا من البوكس ثاني ودونا مكتب قريب للجسم الشمالي. بعد ذاك رجعونا ودونا الجسم الشمالي. كانوا الحضور من الناس المعتقلين كلهم معذبين تعذيب شديد، ضربهم كان ضرب مبرح. استخدمت الشرطة قسوة واستخدمت عنف مفرط ضد الناس الظاهروا تظاهر سلمي. من ضمنهم كان واحد يعني حصل له شق في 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 وجهه، يعني في على الجهة اليمنى من وجهه، و يعني أحضروه في الشرطة. مدير القسم وجهه بأنه يمشي للقسم، يعني يمشي عالي نفسه براو. بعد ذاك ما قدر يمشي، كان جرب يغمى عليه، رجع. قال يودوه ناس الشرطة، ودوا ناس جهاز الأمن. ناس جهاز الأمن رفضوا إنه يودوهم، قالوا ما مسؤولين منه. وقال كان هو أصلا مضروب. هو حكى تجربته، أنا سألته قلت له حصل لك شنو؟ أنت قال أنا أصلا ضربتني عربية كسرت أسنانه العليا، يعني الثنايا العليا كلها كانت مكسرة، وكان يعني عنده إصابة بالغة يعني بفوق العين اليمنى. ما عارف بعد ذاك، ما قدرت اصلا بعد ذاك اعرف اللي حصل له شنو. ضربته عربيه امن، نعم ضربته قال فوق الكوبري، يعني كان في حضور وفي ناس شهود كانوا موجودين. العربيه ضربته كان ضربته فوق في الكوبري. هو كان معه يعني عويقه بالغه، لكن عشان انا كنت ذاتي معتقل زيه ما قدرت اساعده، لان انا محامي لكن ما قدرت اساعده لانه برضه كان معتقل في نفس الحته. طلعت بعد ذاك جيت راجع، ما قدرت اعرف الحاصل له شنو تحديدا وانا ما عرفت اسمه. فده من الناس اللي كان تم تعذيبه في اليوم ذاك، بتعذب تعذيب شديد واستخدموا ضده قسوة يعني ما عادية، يعني زول اتضرب بعربية. فكانت غير كده جو ناس تانيين كثيرين جدا تم يعني ضربهم بواسطة عصي ممكن تكون يعني أثرت عليه. الضرب كان في الرأس، يعني بدون ما معروف اللي هو كان تحصل شنو. فكان مجموعة من الناس أصيبوا إصابات بالغة على الرأس وعلى أيديهم وكده، إصابات يعني كانت بالغة. ده بيبين إن الشرطة استخدمت العنف المفرط ضد المظاهرين سلميا في الخرطوم.
هم كانوا المظاهرين سلميا كانوا بيهتفوا هتافات لانه يعني فقط تضامن مع الطلبه الماتوا، وده حد مشروع. لكن الشرطه استخدمت ضدهم العنف المضطرد. العدد كان كبير جدا، شباب مظاهرين سلميا، يعني حركه حقت لا عنف حقيقيه كانت في شوارع الخرطوم. عدد كبير من المظاهرين، عدد كبير جدا يعني يقدر بالالاف، يعني يقدر بالالاف. كانوا بيهتفوا هتافات سلميه، بيهتفوا هتافات يعني بتبين تضامنهم مع الطلاب الماتوا، طلاب جامعه الجزيره. كانوا بيهتفوا بانه يعني الحياه للطلاب وموت طالب او مقتل طالب مقتل امه، دي كلها هتافات حق التضامن مع الطلبه ديل. الشرطه استخدمت ضدهم البنبان السام يعني، والغاز المسيل للدموع هو بشكل كبير يعني. وهم كانوا لكن مصرين يواصلوا التظاهر حقهم السلمي والتعبير عن رايهم بشكل سلمي مباشر، يوصلوا رايهم لانهم متضامنين مع الطلبه. الطلبه اللي كانوا معتقلين في القسم، وكنت انا كنت داخل القسم يعني، بعد جيت القسم جابوا لي القسم ووريت مدير القسم اني محامي وكده، فقال لي خلاص انتظر. كنت مراقب الشيء اللي بيحصل شنو يعني للناس اللي بيعتقلوهم. فبينما انا موجود في القسم جابوا يعني تقريبا بين 95 ل 110 طالب او زول متظاهر كان من المظاهرين في يوم الاحد. تم اطلاق سراحهم بالضمانه العاديه، يعني عدد كبير منهم تم اطلاق سراحهم بالضمانه العاديه الموجوده. المحامين الزملاء اللي كانوا يشتغلوا عشان يطلقوا سراحهم جابوا لهم ضامنين من المنطقه واطلقوا سراحهم في اليوم واليوم الثاني. بعد ذاك بعض من المظاهرين في منطقه شمبات حولوهم للمحكمه. بعد يعني المظاهرين في منطقه شمبات كمان هم طلبه واحدين منهم بس جابوهم من المواصلات، اشتغلنا لهم المحكمه حقتهم محكمه بحري، محكمه النظام العام. المحكمه حقتهم كانت محكمه إجازية تقريبا. أول منهم واحدة كانت طالبة تم إطلاق سراحها وشطب الاتهام في مواجهتها. أما في مجموعات ثانية، مجموعتين بلاغين موجهات ضدهم، دي لسه لحد الآن المحكمة حقتهم مستمرة. هتكون الجلسة حقتهم في يوم 18 و 19 الجاي. وفي مجموعة كبيرة من المحامين منتظرين اليوم ومنسقين مع بعض عشان يجوا يشتغلوا للطلاب، مؤمنين بدورهم في انهم بيتظاهروا سلميا وبيطالبوا بحقوقهم الشرعية والدستورية والمدنية.